السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شيرات خواتاتي كي راكم دايرين؟ إن شاء الله تكونوا بخير بصحة جيدة وانتم تشوفوا في هذا لا فيديو. دونك نهار اليوم راني بنشاركها معكم. هنا رانا مع الصباح، شوفوا الحال كي راه مغيم، مي كاين برد الحال الحمد لله، ما كاش الحمان بزاف. وهاد الشجرات تاع الورد بداو يفتحوا ما شاء الله، الورد تاعهم شباب ويعطي نظرة تشرح القلب. دونك خليكم معايا. هنا راني رايحه نقيس هذا الكولي، هذا الكولي تاع وحده كانت كوموندات عليا واحد لي برودوي تاع اوريفلام. دونك غادي نروح نحطه في البوان غولي وغادي ندهم لي ماغازان، وخليكم معايا كما قالك اللي ما شرا يتنزه. هنا راني عند ماغازان توتا نورو اللي يبيع كل شيء بواحد اورو. جاب هذا لي سوتاس بالكيسان تاعهم. جاب تاني هادو اللي راهم هاد الايامات دايرين ضجه كبيره، دايرينها في التيك توك وفي الانستغرام فيسبوك كاع راهم يهضروا عليهم. دونك هادو يديروا على ما اظن في اكسيون قالوا لي 4 اورو، في لي ماغازان اخرين 5 اورو، وصلوا حتى ل 8 اورو 9 اورو. الوغ هذا راه يبيع فيهم 2 اورو 50. دونك ماذا بكم اللي خاصها تشري لوليداتها، انا ديجا ولدي كان موصيني عليهم، راهم يديروا غير 2 اورو 50 كما راكم تشوفوا. عنده سله، عنده اشكال فيهم، كاين اللي جايه على حساب الحبه تاع التفاح كيما الابل، كاين اللي جايه كيما الحبه تاع لي زيسكيمو، كاين اللي يجي كاري، وكاين اللي جايه مدوره. دونك راهم غير 2 اورو 50 وبراهم يتباعوا غاليين، ما عندوش صوالح جدد بزاف. مي صورت لكم واحد شويه برك. هنا كلشي 1 اورو، ابار كاين صوالح اخرين اللي غاليين، مي عنده اكثر من 900 برودوي يدير 1 اورو للحاجه. لي غلاسيير تاع الماء 9 اورو صغيره، وكبيره 12 اورو.
شوفوا هذا السيرفيس راهو شباب بزاف ما شاء الله. شفته لا بروميير فوا جديد، يدير 69 اورو. فيه هذا الغراف تاعه شوفوا شحال شباب، والكيسان تاعو واقيلا فيه 12 كاس. المهم هذا اللي هو جديد هنايا. كاين تاني واحد البلاوات تاني فيهم زوج يدين تاني تاع كيسان وكاع صغار شويه مي شابين، يديروا كاين تاع 8 اورو كاين تاع 9 اورو. كاين هذا بلاوات تاع الكاطو فورم كور وفورم اوفال، وهذه تاع الورده كيما هاك. شتاني هذوك لي بلاطو هادو هما اللي قلت لكم عليهم 8 اورو شابين تقال الشيرات. هادو تاع كيسان تاع اتاي هكا ولا باسكو جاي صغير هذا. كاين كبير عليه ها هو لا يدير 9 اورو شابين بزاف وتقال لا ماتيغ تاعهم ثقيله. كاين تاني هذا الطباصه هادو اللي يجوا كيما هكا 3 من الكبير للصغير تاع لي غاطو تاني شباب، ولا كولير تاعه دوغي وثقيل بزاف. هذا يدير 25 اورو، وهذه اللي حداه دير 17 اورو. هذه مداري نصورها لكم راه كاينه من زمان. هادو عجبوني بزاف جايين تقال، جايين كي الاينوكس بريسك نظن اينوكس ما قريتوش مره مي يبان لي اينوكس لا ماتيغ تاعها تبان ثقيله. وهذا الطواجين كيما مداري هاد لي كافيتيير ولي تيرمو. جاب هاد الطباصه اللي جايين معوجين هادو غير اليوم شفتهم جايين كي معوجين كي الشيبس موديل جديد. جاب هادو تاني جدد شو شحال شابين بزاف هادو 3 25 اورو. ومنا كيما مداري كيسان تاع لاتاي والبراريد. وجاب هذه تاني تاع الجو تاع الماء وكاع فيها 5 لتر دير 25 اورو. جاب تاني هذا العسل، قالك هذا العسل فيه الشفاء اللي هو فيه حب السودا وعد لي شحال من ماتيير ما عرفتش انا، مهم راه مكتوب هنا نورمالمون. قالك راهو مليح بزاف تاني، راه فيه الدواء. كاين اللي يدير 29 اورو كاين اللي يدير 19 اورو، كل واحد وسمته كل واحد والدواء اللي فيه. دونك هنا كنت هودنا تاني اون فيل، رحنا لا بورت داكس تاني شفنا شويه صوالح. دونك في هذا الحانوت راه عنده هاد لي تيشورت لارج وطوال تاع ميني وتاع ميكي. عنده تاني قش تاع المتحجبات كما راكم تشوفوا. عنده انواع تاع هاد التريكاوات هادو العراض اللي جو طوال على ما شابين. كاين القصار وكاين طوال. عنده دي روب دو مي مونش، روب مونش لون، عنده دي كيمونو، عنده بدعيات فريمون با شير وتيسي تاعهم شباب كيما هذا انا عندي كيفه في النوار. عنده صدر تاعو كي الكروشي اللي كانوا يخدموه بكري في البلاد. وهادو هما تاني تريكاوات يديروا 10 اورو كاع لي كولور وكاع هي طاي اونيك باسكو هما يجوا كيما هكا. دونك هاد لي تيشورت ميني وميكي تاع طاي اونيك اونفير سايز اللي راهم لا مود، يجوا كامل عراض. دونك تلبسهم رقيقه والمتوسطه والسمينه طاي وحده باسكو سي اوفر سايز. عجبوني بزاف. تيسو تاعهم كوتون مليح في الصيف، مليح للبحر، مليح في الدار. جايين طوال تقدري تلبسيه غير وحده كي الميامي، الا كنتي وحدك في الدار تلبسيه غير وحدك باسكو شابين بزاف. وشوفوا الكتان تاعهم عجبني هذا البلون شابين ومشي غاليين 10 اورو حاجه شابه. كما قلت لكم فيهم لي كولور وكما تعرفوا تختاروا نتوما اللي تبغوا تدوها. كاين موطارد، الغوز، البلو، كاين الفيغ، الغوز فيشيا، كاين بلون بزاف، كاين بلو مارين، كاين اورانج، غري، كاع لي كولور. المهم لي ديسان برك اللي يتبدلوا سا ديبون على حسب الكولور اللي تختاريه. فيه ديسان ديفيرون على الاخر، راه منهم بزاف. هاد البدعيه تاني شابه بزاف تاع كوطون، كانت ماما شراتها. هنا لي شوميز، هنا تاني بدعيات، وهنا تاني تريكاوات ماشي طوال هادو طاي نورمال. هادو تاني لي غوب تاع المتحجبات كتانهم بارد هايلين، دير غير 15 اورو برك. دونك هنا بعد ما حوسنا وكملنا رانا راجعين للدار.
دونك هنا رانا راجعين لو غوتور للدار، وعندي قضيان خفيف رايحه نقضيه في الدار. كنت خرجت الصباح كاع القش تاع الفراش وكاع تاع الصاله وصيقت ومسحت الغبره. دونك حتى ندخل دروك باش نعاود نستف، ندخل السدارين، ندخل الطبله، الكراسه، الفراش اللي كنت سمجته كاع. دونك غادي ندخل كل شيء نستفه ونوريكم لا لامبادير اللي كنتو سقسيتوني عليها البنات في اللايف اللي فات. سقسيتوني على لا لامبادير، لايف قديم باغ كونطخ مي ما وريتلكمش تمتم، كنت نسيت تسمحوا لي، تاع اكسيون اللي كنت شريتها 13 اورو. دونك راهي تمشي مليحه، بانت لي مليحه زعما ماشي حاجه ماشي مليحه ولا ماهيش غاليه، مي كاليتي تاعها مليحه بور لانستون راهي تتمشى والله اعلم. كنت شريت لها امبول بلاصيتها لها وراهي تتمشى، دونك نوريها لكم كيفاش تتمشى وتنجمي تاني تحكمي فيها وتدوريها كما طلع لك. خليكم معايا. هنا بعد ما صاي ستفت السدادر والطابله وكملت، دونك جيت نشارك معكم. هذه هي لا لامبادير تاع اكسيون اللي دير 13.99 ولا 13.90، المهم ما تلحقش 14 اورو. هذه هي تنجمي تهوديها لتحت تطلعيها لفوق، ديريها في الوسط، عندها هذيك لاطه تاعها تتحرك تتحكمي فيها. وهذه هي بعد ما تنقات الصاله وستفت كل شيء. يعجب النقا كون جاي يبقى، الله غالب ما يبقاش الغبره كل يوم. وهذه هي.